السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبه لليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم العماره ديال لي كيش. كيف ما شفتوا الفيديو اللي فات شاركت معكم العجين، غادي تلقاوه في صندوق الوصف. واليوم غادي نحضر معكم الحشوه. كيف ما كتشوفوا اخواتي الحشوه كتجي لذيذه بزاف وكتجي معلكه كيف ما كتشوفوا من الداخل. ما تنساونيش من الدعم ديالكم، لايك الفيديو، اشتراك القناه، وشكرا لكم على المشاهده ديالكم. ودابا غادي نمروا للطريقه ديال التحضير ديال الوصفه ديالنا. غادي ندير المقله تسخن، ومن بعد غادي ندير فيها 2 معالق ديال الزيت، وغادي نزيد عليها البصله اللي كناخذوها كنقطعوها مزيان. نزيد عليها فلفله الوان حتى هي كنقطعوها تكون رقيقه. وغادي ناخذ واحد القرعه صغيره خضراء على حساب الاختيار. الا بغيتو ديروها ما بغيتوش ماشي مشكل، المهم حسب الذوق ديال كل واحد. حتى هي كنحكها في الحكاكه الغليظه وكنزيدها، وكنزيد عليهم الصدر ديال الدجاج اللي متوفر عندكم راكم كتستعملوه. المهم الحشوه كديروها على حسب الذوق ديالكم. غادي ندير شويه ديال الملحه على حسب الذوق، فلفل احمر، شويه ديال الخرقوم البلدي غير شويه، وشويه ديال السكنجبير حتى هو كنديرو غير شويه ما كنكثرش. راس معلقه ديال البزار. من بعد ما درت التوابل كاملين دابا غادي نبدا نحرك مزيان الحشوه حتى كتشحر مزيان. ومن بعد غادي نزيد عليهم الربيع، كنديرو قزبور ومعدنوس مقطعين حتى هما كنزيدهم في الاخير. يمكن لكم ديروا الزيتون الخضر مقطع حتى هو الا كان متوفر عندكم. وصافي كنبقاو مستمرين في التحريك على هاد الشكل هكا حتى كنحسوا بالحشوه بلي راه صافي طابت، وكنطفيو عليها النار. هنايا من بعد ما وجدت الحشوه دابا غادي ناخذ لي كيش، غادي نديرهم كاملين في اللاطه اللي غادي ندخل الفرن. ومن بعد غادي نعمرهم كاملين على هاد الشكل هكا كيف ما كتشوفوا. نحاولوا ما نعمرهمش مزيان حتى الفوق، نخليو فين نديروا الصوص اللي غادي نحضروه مازال. وفي الاخير غادي نزيد عليهم شويه ديال الجبن يكون محكوك على هاد الشكل هكا باش كيعطيوهم التعليكه. هنا غادي نحضروا الخلطه اللي غادي تجمع لينا لي كيش اللي كتخليهم يجيو معلكين. غادي نحتاجو 2 بيضات و2 كيسان ديال الحليب. التوابل هنا غادي نحتاج راس معلقه ديال البصل، راس معلقه ديال السكنجبير، وشويه ديال الربيع، شويه ديال الملح على حسب الذوق، و4 ديال المعالق صغار ديال الدقيق الابيض، ومعلقه نص معلقه صغيره ديال الخميره الحلويات. من بعد كنحصلوا على هذا القوام هذا على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. صافي دابا غادي نبدا نسقي به لي كيش من الفوق على هذا الشكل هكا، وما نحاولش نعمرو مزيان باش ما يفيضوش لينا الا درناهم في الفران. كنكونوا مسخنين الفرن من قبل. الفرن كنديرو على عافيه تكون متوسطه، كندير العافيه تكون غير من الاسفل حتى كيسخن مزيان. ومن بعد ندخل لي كيش حتى كنحس بهم بلي راه طابوا، وكنزلهم من التحت حتى كيتحمروا كياخذوا داك اللون الذهبي من الفوق. وصافي كنخرجهم. كيكون هذا هو الشكل ديالهم من بعد ما كنخليهم حتى كيتحمروا كياخذوا هذا اللون هذا كيف ما كتشوفوا. كانت هذه هي الوصفه ديال اليوم، نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله تجربوها. بالنسبه للفيديو ديال العجين ديال لي كيش غتلقاوه في صندوق الوصف، غادي نخلي لكم الرابط. اخواتي ما تنساونيش من الدعم ديالكم، لايك الفيديو، اشتراك في القناه، وتبارطاجيو الفيديو مع الاحباب ديالكم. شكرا على المشاهده، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.